دير فيديو هكا. اصبر. بدي ولا عندي غير عندي 20 سنة ما شربت الماء، فهمتني؟ 20 سنة يا خالتي راني عطشان، بصح ما نقدرش نشرب الماء. واش لازم تشرب خونا؟ ايه، دوكا ما فهمناش، دوكا ما كان والو، انا في الصحراء الغربيه. إيه، هذا مازوت جاب لي راسي مازوت. هذا ايه مازوت ولا مازوت، حب شمو شمو ها. باين باين. سي شوف. إيه، شرب المازوت حبيبنا. ما شرب المازوت. مليح مازوت. اي والله ما كاش اللي يشرب المازوت. ما كاش. ما كاش اللي يشرب المازوت، ما كاش اللي يكسر الزجاج براسو. روح للزجاج. سولت عن المازوت. تمريت خويا كاشا. ها؟ normal عنده بزاف ما شربش المازوت. انا ما نسيتش بلي شربت مازوت. ما شفتيش بلي شرب المازوت. هذه الزجاجة الاولى. وشربت نص قرعه. اه. عندك هادي. شوف. يا طارق طل طل. مليحة. ايوا كاش.